النهارده هعمل الحمام المحشي في حله. هننزل بالبصل ونسيبه لحد ما يصفر. هننزل بالرز، ملح، فلفل، قرفة، كوباية مية، وهنسيبه يستوي نص تسوية. هنحشي الحمام بالرز في حلة فيها مية مغلية. هنحط ملح، فلفل، حبهان. هنحط الحمام ونسيبه يتسلق كده. هنا الحمام اتسلق. طاسة فيها زيت، هننزل بالحمام يتحمر. وبألف هنا. وده كان الحمام المحشي، يا رب يعجبكم. المقادير والطريقة هتلاقوهم على موقع نادي الذواقة المصري وموقع الوصفة.com.